المفقود علي الحميد، هاي صار 6 اشهر ما نعرف شيء عنه، واني حامل بعد شهر اجيب. هسه المشكلة بانه حتى الطفل ما راح يتسجل لان هو مفقود. المعاملات بدنا نمشي بيها، كملنا الاجراءات المفقود، بس هم يقولوا لي بانه ما راح تمشي لان هو مو مفقود ولا لكم شهادة وفاة. وهاي صار لهم 6 اشهر معذبين، خالينا لا حول ولا قوة. على الاقل بس نريد شيء نعرف عنهم او شيء ندفن جثة نروح نبكي يمها. شنو حالنا احنا نروح للمجمع؟ نحكي خلوني شحن عرفتي 6 اشهر حامل وراح اشتغل. شنو ذنبنا عارفة هيجي اريد يحسون عيب. بعدنا حتى سنة ما صاير زواج. نحكي الطفل عدلهم ما يقولون ليش، مدري ليش تطلع جثث.